السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي أخواتي، نلتقي اليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم متعلق بموضوع فيزا إسبانيا بالجزائر. سوف نتحدث في هذا الفيديو إن شاء الله على الملف الخاص بتأشيرة إسبانيا لطلب العلاج. Donc le dossier nécessaire pour avoir un visa Espagne visite médicale. دونك بعدما قمت بوضع فيديو يتحدث عن الملف الخاص بتأشيرة إسبانيا سياحة، وصلوني العديد من الأسئلة، وهناك أشخاص طالبوني بوضع فيديو يتحدث عن le dossier nécessaire pour avoir un visa Espagne visite médicale. دونك قبل ما نبدو هذا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في هذه القناة، وما تنسوش تفعلوا خاصية الجرس ليصلكم كل الفيديوهات التي سوف أضع على هذه القناة إن شاء الله. كما أعلمكم بأنني قد وضعت قناة في اليوتيوب، قناة جديدة سميتها فيزا انفو. وضعت في هذه القناة مواضيع تخص فيزا شنغن في الجزائر، ووضعت أيضا مواضيع أخرى تخص فيزا أمريكا، فيزا كندا، إكسترا. سوف أضع لكم رابط هذه القناة تحت هذا الفيديو في خانة الوصف. ما عليك إلا الدخول في هذه القناة وبالاشتراك فيها. إذن بدون إطالة نعود إلى موضوع اليوم، وهو le dossier nécessaire pour avoir un visa Espagne visite médicale. Donc le premier document وهو le formulaire de demande de visa. Donc غادي نخلي لكم le lien pour télécharger cette formulaire أسفل هذا الفيديو. دونك لو فورميلير، الشكل تاع لو فورميلير كيما راكم تشوفوا هذا هو. دونك فيه 4 باج. دونك تعمروا هذا لو فورميلير بار ستيلو، وفي لا 4 باج هنا ديروا لا سيناتير تاعكم وديروا لو ليو اي لا دات. بور لو دوزيام دوكيمون وهو ان فوتو ديدونتيتي، دونك حاجه باينه لا فوتو اللي تكون ريسونت وفيها دي كاركتيرستيك. الحاجه الاولى لي ديمونسيون تاعها يكونوا 3.5 فوا 4.5. لاريير يكون بلون، يكون اوني. دونك جو بونس بور لا فوتو يا با دو بروبليم. دونك تنجم تروح عند اي فوتوغراف تقول له خاصني ان فوتو بور ان دوسي دو فيزا. دونك هو يعرف لا كاركتيرستيك دو سيت فوتو. دونك لو تروازيام دوكيمون هو لو باسبور اوريجينال، تكون عاد مازال مده الصلاحيه تاعه، صدر ما يكونش منتهيه مده الصلاحيه تاعه، ويكون فيه لو مينيموم 2 باج ليبر. بيان سور 2 باج باش يعلقوكم فيها ان شاء الله الفيزا، ولا باج باش يدير لكم الكاشي اون كا دو فواياج فيغ لاسبان. لو كاتريام دوكيمون هو لاسيرونس دو فواياج. بالنسبه لاسيرونس دو فواياج اللي قد تكون تكوفري دونك لا بيريود اللي حاب تقعد فيها بوغ دي سوان في الاسبان. وحاجه امبورطونت اللي في هذه لاسيرونس يكون مونسوني فيها باللي راها تكوفري مينيمال 30,000 اورو. و جو بريفير باش ديروا لاسيرونس هذه ديروها في لي زاجونس اللي راهم اغري باغ ليطا واللي راهم كونفونسيوني بيان سور مع لو كونسيلا ديسبان. لو سانكيام دوكيمون هو لو بروف دو لوبجي دو فواياج، معناه لي بابي اللي يثبتوا باللي راكم رايحين لاسبان بور ان فيزيت ميديكال. اللي قلكم لو بريمي دوكيمون هو رابور ميديكال. رابور ميديكال يكون ايطابلي باغ لوبيتال بوبليك اللي راك تسويفي فيه، ولا يديرها لك لو ميدسان تريتون تاعك، واللي قيمونسوني في هذا لو رابور باللي انت تحتاج des soins spécialisés en Espagne. Le deuxième document اللي يكون عندك un rendez-vous dans une clinique ولا dans un hôpital في l'Espagne. والحاجة الثالثة اللي يكون accepter le plan de paiement de la clinique. par exemple انت باغي تروح دير les soins dans une clinique مثلا في l'Espagne، وهذه لا كلينيك ترسل لك un papier تقول لك باللي pour avoir سي سوان اللي قالك تخلص باغ اكزومبل 1000 اورو اللي انت تكون اكسبتي لو بلان دو بايمون دو سيت كلينيك. دونك لو سيزيام دوكيمون وهو
preuve de l'hébergement معناه durant la visite médicale تاعك في l'Espagne لازم يكون عندك un hébergement dans l'Espagne. هنا عندك plusieurs probabilités. Soit تكون عندك une prise en charge par une société savante ou la prise en charge par un laboratoire ou la prise en charge par un hôpital. هنا تبعث لهم هذه لا prise en charge وهذه لا société اللي غادي دير لك prise en charge هي اللي تتكفل بالليبرجمون تاعك في l'Espagne durant les soins اللي غادي ديرهم تما. Sinon par exemple بالنسبة لي بيرسون اللي راهم حابين يروحوا l'Espagne pour hospitalisation dans un hôpital يرسلهم داك l'hôpital باللي غادي كي تجو لإسبان غادي يشدكم اوسبيتاليزي عنده. سينو اذا ما كان عندكش ان بريزون شارج بار ان سوسيتي ولا بار ان اوبيتال وما غاديش تروح تما بور اوسبيتاليزاسيون هنا تنجم دير ريزيرفاسيون دوتيل افيك كونفيرماسيون. بالنسبه لو سيتيام دوكيمون هو تيليكس دو بيي دونك سي البي تاع الطياره الي روتور بيان سور لا دات دو ديبار اي لا دات دو روتور تكون متوافقه مع لو رونديفو تاعك بور سوان في الاسبان. بالنسبه لو 8 دوكيمون وهو جيستيفيكاتيف دي مويان دو سبستانس معناه عندك لي مويان باش دير لي سوان تاعك في الاسبان. هنا سوا تكون عندك اون بريزون شارج كيما كنت نقول لكم في الاول بريزون شارج بار ان اوبيتال ولا بار اون سوسيتي سافونت ولا تكون عندك اون بريزون شارج بار اون بيرسون. هنا يعطيكم لو دوكيمون لي بروفي باللي عندكم اون بريزون شارج وهو غادي يتكفل بكل المصاريف تاع لي سوان تاعكم في الاسبان. سينو اذا ما عندكش اون بريزون شارج تدفع ان ريليفي دو كونت بانكير un relevé de compte bancaire soit algérien ou là espagnol. Donc le relevé de compte t'as les 3 derniers mois où c'est préférable le relevé de compte euro, c'est-à-dire devise. Et pour les personnes qui ont d'autres justificatifs de ressources financières, على سبيل المثال les personnes qui ont carte de crédit internationale كوم ماستر كارت ولا فيزا كارت ينجموا يدفعوها في لو دوسي يدفعوا لو ريليفي دو كونت تاعهم في لو دوسي ولا لي بيرسون اللي عندهم شيك سيرتيفيي اللي يبين باللي عندهم لي مويان بور فيغ دي فيزيت ميديكال في الاسبان ينجم تاني يدفعه في لو دوسي. بالنسبة le 9e document وهو justificatif de la stabilité de la situation socio-économique. Donc معناه معلومات حول la situation sociologique et économique تاع هذا الشخص اللي باغي يدير لي سوان في الاسبان. مثلا بالنسبة للسالاريي يدفعوا une attestation de travail تكون ريسونت تدفع لي فيش دو باي تاع لي 3 دانيي موا وتدفع كذلك لاتيساسيون دافيلياسيون على كناس دونك شهاده الانتساب للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. هذا بالنسبه لسالاري. بالنسبه لكوميرسيون تدفع ان جيستيفيكاتيف دانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس تدفع اتيساسيون دافيلياسيون على كازنوس وتدفع لو فورمulaire C20. Donc le formulaire C20 je pense كاع لي كوميرسون يعرفوا c'est quoi cette formulaire. Donc هادو هما لي دوكيمون nécessaires pour avoir un visa Espagne pour visite médicale. Donc غادي نخلي لكم هذا لو دوكيمون دونك اللي حاب يتيليشارجي هذا لو دوكيمون غادي نخلي لكم لو لين دو سيت دوكيمون دونك اسفل هذا الفيديو. ما عليكم إلى الدخول في خانة الوصف وتيليشارجوا هادو لي دوكيمون. دونك بهذه الطريقة نكون قد أنهينا فيديو اليوم الذي كان يتحدث عن الملف الخاص بتأشيرة إسبانيا لطلب العلاج. إن شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في هذه القناة. نلتقي إن شاء الله في فيديو آخر بإذن الله.